السلام عليكم، مرحبا بكم حبيت في قناة أم رميسة. إن شاء الله تكونوا كامل بخير وانتم تشوفوا هذه الأجواء تاع الاحتفالات، ونقول اللي ربحوا ال BEM كل شيء مبروك على ولاد حومتي كامل، وإن شاء الله كل عام وانتم بخير وصحة عيدكم. ممكن ما نكونش هنا في العيد، بالك ما نقدرش نشارك معكم حتى فيديو، mais راكو تسمعوا الاجواء هكا راهم مهولينها، راهم يعيطوا ويغنوا، والله العظيم ما شاء الله fort. ربي يخليهم، ربي يخليهم، ربي يخليهم فرحانين دايما. هكذا. انا ما كتمت الصوت وعاودت سجلت. نعتذر عن الاصوات الخارجة عن السيطرة، وان شاء الله ما يديروليش حقوق اليويو هذو، parce que كاين الحس بزاف، على هذيك ما نقدرش لا نفتح live لا كاين الحس عظيم. حنا ولاد quartier populaire، هذا هو، راكو تعرفوا بلي les quartiers كيفاه دايرين، بصح راهم زاهيين، ربي يفرحهم اكثر واكثر. هذا ان شاء الله نشوفوهم في اعلى المراتب، علاش لا لا. وشعارات راهم يقولوا شعارات، انا ما نعرفش كامل الشعارات اللي راهم يقولوهم، mais والله العظيم غير ما شاء الله اجواء رائعه، وربي يفرحهم ويفرح والديهم في كامل مسيرتهم الدراسيه. هذه غير البدايه، وان شاء الله نشوفوهم في اعلى المراتب، وعلاش لا لا. فرحوا. ملي خرجت ال résultat من 3 وهما هكا مقلبينها، المحارق. سلام سلام.